السلام عليكم، هلا شباب، شلونكم؟ اعرف صار لي هواية ما منزل. هاي فيديو بسيط للرجعة مالتي، ان شاء الله تستمتعوا وتضحكوا، يعني ان شاء الله يفيدكم. شنو هالدبدوب؟ ولي بنا، يلا لك، يلا هنبلش. يا الله، باعوا هاي، ما انا ما اعرف العب هاي اللعبة، فراح اخليها easy، مو تضحكوا علي. جربوا انتوا لعبوها، نزلوا اللعبة، جربوا لعبوها بصعوبة اصعب، شوفوا شو يصير بيكم. خلينا نلعبها، نتونس، نشوف شكو ماكو. صار لي هواية ما العب هاي اللعبة، طبعا انا لعبها قبل بس صار لي هواية. خلينا نلعب. يا الله يا الله، صغير، بلشنا. شكو ماكو؟ شلون الامور؟ شلون الاحوال؟ جاوبوني، مو اسولف وياكم. اي، طنشوني طنشوني، ترى انا اعرف انتو ساكتين. ليش ما تحكوا؟ ليش؟ يلا بعد ما احكي وياكم اني، خلي العب، ما علي بيكم اني. يلا بلشنا. يا الله، فد راح اموت موتة، بس الله يدري شلونها، راح انسحل من ورا هاي الحجية. يا الله، خل اشوف شكو ماكو، فد راح اموت. ترى هسه تشوفوني شلون noob، كلشي ما اعرف، بس انا اتذكر يعني شنو لازم اسوي، بس اكو اغراض ضايفيها جديدة. يعني انا جيت من اول مرة من لعبتها، اخ الله، مال الباتري مال السيارة، خلينا نحفظ مكانه نتذكره. انا من اول مرة لعبتها كانت يعني تختلف، يعني اغراض اقل، كانت اسهل يعني، بس شو ما ادري هسه اصعب بهواية. على كل حال، يما عود يما، شنو هاي؟ خرب بالحظ، بعدنا. يا الله، هاي شكو؟ سمتت فد noob، بدي اقول لكم noob، ما افتهم كل شي، ما افتهم. تهي بهي، صرنا اليوم الثاني، بعدني كل شي ما شفت، بس شفت battery وهذا المقص. والله خل نروح نشوفه. خرب بليسة، جتني هيجي على غفلة. شنو حجية ما اقدر لها، والله عيب والكعبة عيب. وين هذا المقص؟ ما ادري شو اسمه، ما ادري، pliers، ما ادري، اي اسمه pliers. جيبه، مقص، ال pliers ال pliers. وخرت مچلب بيه، وينه؟ يا الله، خاف اصدق علي بوجهي شلون هسه قبل شوية. خرب بالحظ، اخترعت خرعة خرعة، اخترعت خرعة، قلبي وقع. منا مو؟ اي منا. شنو هاي؟ تحرك. سمعت الصوت، جتي جتنا. ما بي حيل اخاطر، اني فد خواف، ترى لعبكم خواف، ما اقدر، اخاف. هذا طلع صوت. اصبر اصبر، اتمرقص لها. يلا تجي، اطلع، خاف تجي، اطلع. ما ادري شو اسوي. جتي، هم زين ما طلعت، والله ردت تطلع. يلا عيني حجية، خل تروح منها. يلا دولي، هسه مو لحيتي بالتلحة، دروحي. بعد رجلين چنها ريحتها چنها ضفدع. امشي، يلا امشي، راس البوتيتة. يلا وليتي، خوش. ذكر الصغر تطلع، ايه ذكر منا. ايه بابا، اني فد واحد. ايه خلينا نكمل. اني فد عبالي جدي. ايه بعد اكو اتوقع شي ثاني لازم نقص بهذا ال pliers. شنو هنا؟ شكو ماكو؟ كلشي ماكو. امشي امشي. والله ما شفنا شكو. وخر انت منا. اخ، هاي مال shotgun، هذا مال shotgun، هسه ما نحتاجه شوية، بس خلينا نشوف شكو ماكو هسه. هذا بالله خلينا نفتحه. انا اعرف ان اكو دبدوبة هنا، رأسا اللزمة تجي هجوم هجوم، والله ولا تعوفك الا تملخك، تموتك تموتك تموت. يلا والله خل نشوف. بس انا اخاف الزم الدبدوب. جيب، والله خل نجرب، خل اراويكم. هاي اتذكرها، دائما كنت اشيل الدبدوب واركض بالبيت، ما خليها تلزمني. خل نشوفها وينها. اصبر اصبر. طبعا العفو شباب اذا صوتي يعني ناصي، ما واضح شوية، ما اعرف شو بلعومي، ما ادري ايش بيه، ان شاء الله ما يضوجكم. بس خلينا نشوف هاي الحجية شو وقت تجي، وينها؟ شو ماكو؟ خاف شالوه هذا ال mod. جدي هياتها، ضاع ضاع على حظي. باع، شفتوا؟ رأسا من شي دبدوب. هسه خلي ولي. من تشيل الدبدوب رأسا تجيك. ما نبي هسه، لازم نختم اللعبة اذا قدرت. ما اتوقع هسه اني ححاول، بس غير تولي من هذا. ولي ولي دويدك. I see you. عيني عيني، روحي منا. دباع الشعر كأنه اندومي، اندومي ابيض. راحت. اركض اركض اركض، خرب بالحظ. اركض اركض اركض، انزل انزل. خلينا نروح بال شنو اسمه، ما ادري شو اسمه هنا. ايه، شكو ماكو. بس احنا عرفنا ان هي هناك مو هنا، فخلينا ندور شكو ماكو. ايه، هيات هذا المكان الثاني. هسه اتوقع هذا خلصنا منه، بعد ما نحتاج الشمرة. نشوف شكو ماكو هنا. خرب بالحظ، صعبة. مش ماكو اغراض والله. خلينا نقوم نعرف مكان هنا. ايه، شكو ماكو. هاي احنا برا. زين، هذا يعني باعوا يتسلق منا ويصعد وينهزم من البيت. ليش ما يقدر يسوي هيجي لو واقع؟ بس المشكلة هاي اللعبة مو واقعية، مو هالقد. قد قديمة ترى هاي اللعبة، ما صار لها، يعني نزلت 2015. خل نشوف شكو منا. انا ما اصيح هذا، اني هذا المرات منه ما صح الا شو اسمه. ايش دا ايش دا ما ضرطاني، ايش بي اني؟ والله خايف متوتر، خاف تجيني. طنشوني طنشوني، ما عليكم بيه، مخبل دا يسولف. رب الحظ. اي، هذا المكان مال سيارات. هاي قطعة من shotgun ثانية. هسه احنا عندنا ذاك وين كان الدبدوب، وهاي هنا. خل احاول اسوي ال shotgun عمود، اخاف هاي تجينا رأسا بقصتها. شوف شكو ماكو هنا. خف يبو يمو، شفتوا صلعتها؟ شفتوا صلعتها لو لا؟ شفتوا صلعتها؟ اختل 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 اختل، خرب بيسك، اختل. سد الباب. اوه، خرب الحظ. اخ يا يمه، بس بلكت لا تكشف مكاني. ما شفتوها؟ شفتوها لو لا؟ الصلعة مالتها كبراتها هي وشعرها الاندومي، دومي تعبان مايع. ما اتوقع راح تحقلع عني بقى. هي لو جبان وتختلف مكان لو والله شكو هاي. اريد اوقع هاي عمود تجي هنا واحاول يعني اثولها. والله ايه، تعال، وينها؟ وقعته. تعالي تعالي لك، تعالي حجية حجية، ما بيها خير ما بيها خير. تعالي لك، وينك؟ ايه، تعال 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 مع الريحة رأسا، انا شمتش من الريحة. تعال تعال، يلا تعال لك تعال. والله راوغك الا راوغك، اباك طوبة. روحي من هنا، روحي، امشي، اركض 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 اركض، امشي. عوفها بطيئة كأنها سد. خرب بليسك، امشي امشي، تراكض. الحق لوت يا لوت يا بوبجي. هذا مفتاح، عباك بوبجي. خذ الحق لوت مفرد انت جتي. خرب بليسه، لك تقدر. شكو شنو ماكو؟ هاي شنو هاي؟ جتي جتي، اصبر عم ارجع راقك. روحي منا، اقمز. خرب بالحظ، اختي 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 اختي، يمه يمه بالحظ. ما شفتوني شلون راوغتها؟ بقالي بس يمي طوبة ودرس. خرب بالحظ، بس لا تجينا هسه. انهزمت منها، ما اتوقع تجينا. والله خاف اطلع. اكره من اللعبات يخلوا اماكن يعني واحد يختل بيها، لان من اختل بعد ابد ما اطلع، ابد ما اطلع، اخاف. okay، خلينا نطلع يلا. ما اتوقع راح تجي. شنو والله؟ ايه، هذا مكان جديد طبعا. شوف شكو ماكو. هو يعني قديم، بس اني من كنت العب ايام زمان. والله بس خل اعدل هاي لان ترى تضوجني. ايه، صار هذا المكان، يعني انا اول ما نزلت ما كان هذا المكان موجود، بس ورا يعني سنتين من نزلت هاي اللعبة نزل هذا المكان. يعني كبروا البيت، صعبوه. ما ادري هسه شنو نسوي. والله ضوجة، يعني هسه ما كل الاغراض ماكو. ليش يصعبوها؟ فوقها خليتها على easy، يعني هاي easy، تخيلوا هاي easy. شي مخبل يلعب هاي على hard، لو اكو صعوبة اسمها nightmare. شنو، واحد يريد ينتحر من يلعب هاي؟ اكو شو اسمه. هذا لقينا قطعتين من ال shotgun، بقى بس هذا، يا قطعتين. اصبر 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 اصبر، لقينا، عفوا، قطعة، بقى هذا. انا هسه حسوي shotgun عمود هاي نقتلها. هسه هاي القطع هاي جتنا، هو يعني حتى من دا احكي ما دا احكي عدل، ما اعرف ايش دا مضغط. ال shotgun ذاك لقينا هسه الراس مالته، هسه هاي خلفية مالته حنلاقي، يعني ما ادري بطاني هاي شبياني، خرب بالحظ. بس نفس دوحي من نحر ابليسك مدع. روحي روحي شي باع عن ابوك لابو يابو. واش خلت لي هسه؟ شلون اطلع بالطريق؟ انا ابغاك، شلون اطلع؟ روحي صغير تولي، روحي من يمي، من رعب دارج ما دا اعرف احكي. روحي خليتها، شلون اطلع؟ اصبر اصبر، الا افوت كني معيدي. اصبر، اركض اركض خوي اركض. ماكو يقتل حق. okay، هذا مال جزء مال السيارة، خلينا نتذكره. هنا بالمجر يم مكان الدبدوب. امشي امشي امشي، اركض هيك اركض، خرب بليسك. سبق لنا، اصبر، وينها؟ ما اتوقع. اركض اركض اركض. هسه اذا هاي نخليها يعني عمود نسوي shotgun، بقى لنا جزء واحد من ال shotgun. ورا ما نخليها هاي لازم ندور عليه انه نقدر نضربها بقصتها. شوف، كان شي هنا؟ لا ماكو، خرب بالحظ. ليش ماكو اغراض؟ هاي شكو ماكو؟ نمشي الله، امري الله، يعني شو اسوي هسه؟ امري الله. هسه ما ادري وين ادور، يعني دورت تقريبا البيت كله. استغفر الله، بس لا تطلع لي مثل ذيك المرة. اصبر، اركض اركض اركض. خاطر اطلع بمكان الخطر. خل اطلع خل اطلع اشوف. يا الله، بس لا هي هنا. okay، ما اتوقع. اركض، شوف من زاوية تطلع لي. والله امشي امشي. خرب بالحظ، خوفة والله خوفة. ترى انتو ما راح تحسوا اذا ما تلعبوها هاي اللعبة. وين ما تولي لازم يعني تركز وين هي همينة. اصبر، ما لحقت اني ادور هنا، راسا ركضت وراي. خل ادور. يبو خرب بليس، يما اركض اركض. شلون طلعت لك؟ شلت عيني ثانية، شفت شلون طلعت لك؟ اخ الله، قلبي خرب. نعل ابو هيجي لعبة. هسه موقف الفيديو والله. خرب بالحظ، قلبي راح. تخليني ادور براحتي هسه. شبيك؟ شكو؟ شو مسوي لك هسه؟ شو مسوي لك؟ رب بليسك، خاف العب هسه، خاف واحد يخاف يلعب هاي اللعبة. شنو هي؟ خاف اطلع بليسه. هو ماكو، اوقف، ما هي. اوف، يا يما، وين نولي؟ ماكو اغراض هسه. هسه مدى لحق ادور، اريد ادور المطبخ، بلكي تلقى لي اكل فد شي. عشان هاي، اي هذا جزء مال shotgun. اي سوينا ال shotgun، سوينا ال shotgun، اي سوينا ال shotgun، سوينا ال shotgun. يا ابويا ابويا، يلا يلا خلينا نروح نودي هذا يم الباقي. يلا اصبر، وين داول؟ يعني المكان مو هناك، زبالة، المكان جوا مو هنا. ايش بياني قد ما خايف لك؟ ركز، ترى هي لعبة، شبيك مطي؟ مش يلا رب ليسك، فشلتنا قبال الناس. نخليها هاي، سوينا ال shotgun. جيب الطلقة. وينك وينك حجية؟ اريد اشوفك. لا لا، اني اريد اشوفك. اخلي هاي، تعرفي وين؟ وينها وين؟ تعال تعال، وينك؟ راح الخوف راح الخوف. وينك؟ تعالي ضربك براسك براسك. تعال خوقع حامو تجي. اي تعال تعال تعال. ابلعي ابلعي بلعي. بعد شهر الزفرة راس بوتيت بباع الراس. خلينا نمشي عليك، يلا نمشي من هنا. اصبر، خل ندور هنا بالمجرات، بلكي اكو شي. ماكو شيء. وين الاغراض؟ ليش هيجي يعني غير اللعبة؟ شنو هاي؟ هاي جزء من السيارة، خلينا نتذكر مكانها، اتذكر ومو تنسوه. اصبر، هذا ما يفيدنا. اوفا، بعدني ادور بالمطبخ، ما كملته، ما تعطيني مجال. اصبر، اكو شي بالحمام، وينه؟ خرخ، صدق كذب، كل شي ماكو. وين الاغراض؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ يبو، اوقف، يلا دوس. هاي شبيه؟ ليش ما ينداس؟ ايه، اخ، هذا okay، جيب الطلق. okay، هذا battery من السيارة، مو مال السيارة، ما حتى ما تعرف ايش تحكي، لا تلكع. كل شي ماكو هنا، اتوقع دورناه. اجر، اي دورناه. يا يما يما، بعدها رجعت. لا، ذاك الشيخ وقع بالمددس، مو مسدس، مددس. وقع شينا بالله. خلينا نشوف اذا هي اصلا عايشة. رجعت، خل وقع هاي. اي، وينك وينك حجية؟ تعال هيك، تعال تعال هيك، منك اني. يلا، مين يصير عندي مسدس كل شي ما تسوي. دخل اضرب هاي، ما ميتة، ما عايشة، بعدها ميتة. okay، سويتها، ضربتها. اصبر، خل اخذ لي طلقة للامان، اخاف تجيني. اصبر، اخ، تعال ليش، تعال. ماكو ماكو، بعدها ميتة. okay يما، امشي. بس قبل ما اخذ، اخاف بعدها ايش. خل تطلع، بس خل تطلع، خل اقتلها مرة ثانية لو اضحي. ما اعرف، ما اعرف، ما اعرف شو اسوي. وينه؟ okay، حشمر المسدس هنا. اصبر، هاخذ هاي واركض ركض، مو شو ما كان. مش خلينا نطلع منها، احسن طريق، مو ننزل من هناك لأن يجوز هي هناك. يلا، انا اعرف هذا وين يروح. يلا مشي، اركض اركض خويا عامر. اوف، خل اشوف هنا هي ما موجودة. okay، ما تضبط هنا، ما اتوقع هنا. تذكرت، ايه هنا هنا هنا. هم ثولاني منا. امشي ثول، ما بي خير، ثول زمال. هذا هنا، خل افتح هاي وافتح هاي. اتوقع اي هذا المفتاح اللي شو اسمه هذا هسه اللي احاول افتحه. هاي خل احاول افتحه. يلا شوف شكو ماكو هنا. شنو هاي؟ ايش مني يفتح؟ ايش ليش؟ ليش؟ اصبح هذا المفتاح مال ياهو. شنو هاي؟ لا، هذا مفتاح مال، لا، هذا مو مفتاح هاي. شنو؟ وقف، يجوز هذا المفتاح مال مدري جراج، هذا الباب مال جراج. اصبر، مفتاح مال ياهو هذا. والله شنو هاي؟ يعني هذا المفتاح شو استفادت منه؟ شو استفادت؟ خرب بالحظ. بس لا هي هنا. okay، حسعد الضاحي طبها طوب الحياة. هنا. okay، اركض اركض. وينها؟ يا زاوية تطلع لي، يا زاوية تطلع لي. من هنا ومن هنا، انتو شو تقولوا؟ على اليمنى لو على اليسرى؟ كذب، هذا ما اتوقع نحتاجه. وين؟ من وين؟ من وين؟ إيه؟ قالوا على اليسرى كلامهم صح. اركض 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 اركض، خرب بالحظ، اركض، خرب بليسك الا سين القاع، القاع مالتك. جيب وقعته، امشي، خرب بالحظ. okay، جيب المسدس. اي ليش خليته هنا وعبيته طلق؟ تعال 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 سعدي، وينك؟ من عندي shotgun، خل اوقعها يا عمو. تجي من عندي ال shotgun ما تجي عيني، تختل. تعالي جبانه. اي تعال تعال تعال. تعال تعال تعال، ابلعي ابلعي ابلعي، طلقة براسك، طلقة براسك، اي والله. okay، اكو بعد طلقة، اي هنا طلقة، جيبه جيبه لك جيبه، اي okay. هسه هذا حنرجعه مكانه، يعني هاي حتصير، هاي الغرفة حتصير مكان المسدس. خلينا ننزل هاي المكان مال السيارة اللي يم التلفزيون من هنا، اي هياته هاي، خلينا نروح نوديها بالسيارة. وين كان ال battery؟ اصبر، وين كان ال battery؟ متعين هيجي نسيان بيه زهايمر. شو الثول، خل هاي خليها هسه. اخ خليها. okay، بقالنا ما ادري ايش بقالنا. يبو ليش يجي مصعب يا كل اغراض ماكو والله. امشي فوت منا. تتذكروا هذا ما ادري شو اسمه الفيوز، اني هذا بس ما اعرف وين هذا وين كان. هياته جيبه. okay يلا خذنا هذا، خلينا نوديه للسيارة. okay شوي شوي بدنا نلقى الاغراض، بس مصعبيها هواية ما اعرف ليش. كان الاماكن سهلة بس شو صايرة صعبة، ما كل الاغراض ما دالقاها بس هذني. يلا هسه احنا حننهزم بالسيارة، ما نقدر ننهزم من الباب، كل اغراض الباب ما لقيتهن. بقينا ال battery وين كان؟ هسه غير اتذكر. فكر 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 فكر، وين ال battery؟ بهاي الغرفة أول مرة متت هيج طلعت لي عليك يا الله. هسه قبل ما نروح له، هذا مفتاح مال شنو؟ أريد أعرف وينه، خاف تطلع لي. هذا المفتاح مال شنو؟ هذا المفتاح مال شنو؟ ما في فايدة، استغربت شنو فايدته. اصعد اصعد هنا، ذبة هذا قلنا هاي مكاننا الآمن. جيب ال shotgun، وينها؟ تعال خل اقتلها عمود يرتاح قلبي. تعال ليش وينك؟ وينها؟ وينها؟ هسه غير تطلع الجبانة، غير تطلع، غير تطلع. اي هياته، تعال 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 يلا، تعال تعال تعال، صدق درج حجية، تعال تفضي علينا بالدل. ها بلعي بلعي، اي والله. okay جيب خل اعبي طلق، جيب خل اعبي طلق، جيب احتياطية، رجعه، امشي امشي خويا امشي، رجع مكانه. يقول لك خلي يجيب وياي. شوف هذا هنا، لا شكلنا هنا وما دورت اني. Okay هذا ذبه هنا، ذبه هنا، عرفت هذا، عرفت هذا. هسه نرجع له، بس اصبر بس خل القاه، ادور هاي وينها. تعال وينه؟ امشي امشي، خل اجيب هذا المفتاح اللي لقيناه هذا. هسه لا، هسه دليكم عليه. شمرناه مكان ما الدبدوب. وينه؟ هياته، جيبه جيبه اخويا جيبه، امشي يلا. اخ الله. Okay شوي شوي بدنا نمشي باللعبة. ال battery، هذا ال battery هياته هياته. Okay اتذكره، اتذكر وين مكانه يا مطي. Okay هذا المفتاح هنا، اتذكر هنا هاي الباب، فتحه، جيب ال shotgun. لان اكو عنكبوت بكبر راسي هنا، لازم نكتله عمود بالعنينة يجي. فتعال يلا، تعال لك. اشنو؟ مو طلقته، مو طلقته، هو خرب بالحظ، متت. استغفر الله. يلا اليوم استغفر الله. يلا وصلنا اليوم الثالث. بعد ما اموت، ححاول بعد ما اموت. مشكلة اللعبة صعبة، الاغراض ماكو، ما اعرف وين الاغراض. ابتلاء ابتلاء والله. استغفر الله. شوف بكو شنو هاي، ايش مكتوب؟ تعرفوا ايش مكتوب؟ مكتوب خلوا like، وبعد ايش مكتوب؟ واشتركوا بالقناة. هذا المكتوب، ما دا تكذب، هو هذا المكتوب. والله يبو خرب بالحظ، اختل اختل. اخ، شنو هاي؟ شفتوا اياته؟ بس لا تلقاني، يا رب ما شافتني، يا رب ما شافتني، يا رب ما شافتني. اخ روحي، ما اتوقع شافتني. اخ، باع الحظ مالتي، الحظ ما شافتني. شفت طلعت بوجهي بوجهي، ما خرب. اوف، اخ الله، متعن هيج لعبة. اخ، ابتديت اصور هيج فيديو، والله خرب. خل ارجع هناك دخل اخذ ال shotgun مالتي، خاف بعد راح. اصبر خل اشوف. اخ، يا رب بعده، يا رب بعده. يا ياته، اوقف، خاف، اصبر انوشه، خاف هذا يجيني. اصبر اصبر، بعد شقطة بي، جيبها جيب. okay، هنا حمزة نقطة ال reload. okay، هاي اقدر اضربها؟ يعني شنو فايدتها؟ يلا خليها، شنو فايدتها؟ استغفر الله. okay، خاف هاي سمعت الطلقة حتجي. شوف، اذا تجي رأسا عندي طلقة مجهزة بقصتها. تعال يلا، تعال لك، تعال، دا اقمز لك. وينك؟ ما اتوقع تجي. هذا خلك قتله، وين والله؟ خل aim عليه. okay، خف جتي. okay، ما اتوقع. okay، تعال بالله، خل aim عليه. اصبر، ابلع ابلع، جيب هاي. هسه راح تجي، يعني قتلت حيوان. اي بحياته. تعال تعال تعال، ابلعي انتي همينه. بابا، اني ما حد يقدر لي، اني يعني يم المسدس ما حد يقدر لي. وهذا ذاك ميت، مت عيني، والله ميت، باع ميت. شنو لك يا معود؟ خرب بالحظ، لك مو ميت انت؟ لك مو ضربته؟ مو شفتوا ضربته؟ شلون عايش؟ هو يوم الرابع، خرب بالحظ. يعني شوف، هذاني فقر، ضربت الطلقة، شلون ما مات؟ شلون؟ استغفر الله. شباب، انا ما اتوقع حقدر افوز اللعبة. احنا باليوم الرابع وبعدنا يعني ما محصلين شي، بس كم شغلة ايه بسيطة، يعني بسيطة. يلا نقول يا الله، هاي ال battery جيبه وراح اكمل بعد ذيك ام الصلعة. تعال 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 تعال، لعبة نفسي منك تو هذا يعني الحيوانات مالتك، اكو واحدة تربي عنكبوتها الكبراتة؟ لك شنو انتي من الله؟ راس البوتيتة، والله ما صح لها حجية راس البوتيتة. تمشي امشي امشي. هذا خليه، اخلي ال battery يعني بالسيارة عيني، خل اخليه، بس شنو الفايدة؟ المفتاح مال السيارة، يلا وين؟ okay، بقى لنا المفتاح، بلكت لنا امل، امل يا شنو امل؟ حد ما اعرف احكي. بلكت لنا امل نرهب. هشبياني، ضربوني راجدي، ضربوني راجدي، ضربوني، اي ضربوني ضربوني، اي بعد بعد بعد، عاشتيتكم. نرهب نرهب نرهب. اجبياني سكران والكعبة، الخوف تراني مو هيك، ما اعرف احكي. نهرب، احكي عدل يا مطي، نهرب. هسه ذيك كم تطلع الحجية؟ لا العفو، راس البطاط، راس البطاطا. ايش بياني لك؟ ايش بيه؟ مطي مطي، خرب بليسك، تطلع لي راس البوتيتة. اخ، خليني يعني خل ما احكي احسن لي، هالقد ما اتشفص بالحكي. ذيك امي داها، اي والله شلون شفصات. لحد يعلق، والله اللي يعلق اجي بيته واقتله، اجي بيته واقتله. لا حد يعلق علي، زمال وخايف ودا ارجف، ما دا اعرف ايش اسوي. دخل اقتل، والله رعب، والله رعب. يعني حتى اخاف اطلع، والله اخاف اطلع. شفصات تبقى للعمر. هسه شلون حتعيبوا علي بالتعليقات؟ يلا عادي عادي، المهم انتوا تضحكوا على غبائي. هسه يلا بالله تسولفوا لي شلون نولي منه. دا دور تقريبا البيت كله، كل شي ماكو. استغفر الله، انت لعبة روحي. يعني وين ال shotgun؟ جيبه جيبه، وينه؟ جيبه، تعال. والله بعد ما اجي هنا هذا العنكبوت رأسا يموتني. خل اوخر منه، اختل، خاف هاي هم تجي. اصبر، okay، ما اتوقع تجي. ايش بيه اصلا؟ ختلت. اصبر، okay، ماكو. امشي زرقلها. لا، مو هنا. okay، فوت منا، اركض. اتوقع اكو طلق بهالغرفة منا. ايه، هي تجيب، جيبه. وين الحجية؟ وينها؟ اريد اشوفها. تعال، خل اسوي صوت. ايه، okay، حمود تجي. تعال، اريد اسلم عليه. ايه، هياته، تعال، شلونك راس البوتيتة؟ شكو ماكو؟ ابلعي ابلعي ابلعي، يلا، شو تسوي؟ يلا، عيني عيني. خل اوخر منه، خل اعرف هذا ما بي فايدة. خل نشوف شكو ماكو بي. يفتح غرفة سرية، والله كل شي ما بيها، مجرد تشوف. هسه تشوفوا شنو قصدي، ماكو داعي احرق لكم، واللاعب هاي اللعبة يعرف شنو قصدي. هسه تشوفوا، تفتح عيني هذا الزر، تفوت، تلاقي هاي الحجية راس بوتة الثانية وتوقع. ما بيها اي فايدة. يلا، شو استفاديت؟ شو استفاديت هسه؟ ما يلا يلا، شو استفاديت هسه؟ كلشي ما استفاديت. خل اوخر منه يعني، انا اوخر، خاف هاي راس بوتته رجع رجع. هي انثى، رجعت. وينها؟ قفا، وين شمرت ال shotgun؟ هياته، تعال نقمز منه يا ابويا. ايه، okay، خلينا نفوت منه هنا. ما دورنا هواية، شوف شكو ماكو هنا. هنا ما دورنا هواية، نشوف. اخ الله، والله ابتلاء يعني، بس المهم رجعت استرجعت كم ذكريات. تعرفون ايش قد كنت احب هاي اللعبة من كنت صغير؟ العبها 24 ساعة. اكو شي هنا؟ okay، ماكو. احتاج طلق، عبود اقتل الحجية. لا، يعني بس اتمركض بالبيت بليا اي طلقة. اكو اتوقع بالجراج طلق، مو؟ ايه، هيا تعال جيبه. يلا، هذا شوف الحجية، لا العفو، راس البوتيتة. تذكر، لا تنسى، مو حجية، راس البوتيتة. شنو هاي؟ صار شكو هاي؟ ليش تحرك؟ شنو هاي؟ lag لك. هاي شنو صاير؟ يتحايش بيه هذا؟ شكو عيني؟ 2025 والنت دا يقطع. يعني والله والله عيب، والله عيب. شو وقت نتطور ما ادري. وقع هاي، خل تجي الحجية، خل تجي يا مود. طح بنص راسها طلقة. وينها؟ وينها؟ تعالي تعالي، وينها؟ تعالي، ليش لازم من عندي المسدس؟ انت ما تجيني. تعال تعال، وينك؟ صغير تجي، خرب بليس، غير تجي. هي تعال تعال تعال، تعال. ابل. شنو هاي؟ شنو عاشت؟ شنو هاي؟ صباعك خرا، خرب بالحظ. امشي امشي، ضاع ضاع الطلقة على الفاضي، خرب. وين اولي وهسه؟ وين اولي؟ ضربتها وعاشت. يعني شال غش شال غش، يعني بس تفتهم شال غش. دخلنا ننزل نشوف ذاك بعد طلقة، خذ لي بعد طلقة. يعني حرامات هسه هاي الطلقة ضاعت على الفاضي. تجيب هاي، ايه، يعني شنو لازم ايم الا براسها؟ يعني شنو فاتت بين رجليها عيني؟ شو وينها؟ اصبر. الله يستر، وينها؟ اوقف اشويها. اي، فوت، بس خلي هاي اللحماية بنص الطريق. okay، عندها، اتوقع عندها، اتذكر غراب. اي هيات، تعال. هاي شنو هاي؟ اي، اوقف، وينها؟ okay، خلينا نفتح. Bye bye، ابلع. Okay، اختل اختل اختل. هسه هي راح تجي، قتلت عصفوري، تجي كأنها مخبلة. اصبر، اختل. اخ يمه، اخ يا حبيبي، خلنا نصبر، خل تجي. 2,000 years هاي ماكو، صار لي ساعة والله، وينها؟ ماكو، صار لي ساعة. اخاف اطلع، حتى اطلع. شنو شنو هاي؟ هياتها لك، هياتها على الجهة الثانية والحائط. خرب بالحظ، استوني لاحظت والله. صار لي قد واقفة هنا؟ راس ابو تيتا، صار لي قد واقفة هنا؟ اوقف يبو، جتني. شنو؟ هم رجعت. اوقف، اروح هيجي؟ شنو، روحة جاية هي؟ اختاري طريق يبو. جتني جتني يما، خرب بالحظ. دوخري من ناس ملحتي. افتهمنا، هو عصفور حبسته بقفصه ولا دايرة له يبال. اوقف، عندي فكرة، خلاص استخدم ذكائي، اجيبها هنا واطلع وازرق لها. اركض اركض، خرب بالحظ. اركض خويا عمر، اركض اركض اركض، اصعد فوق اصعد فوق، لا تمشي، اركض اركض، امشي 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 امشي، لو اركض، اختار واحد. Okay، اختل. Okay، ما اتوقع راح تجينا، ما اتوقع، ما تعرف مكاننا، هزمت منها، راح تجينا. اخ، خل اخذ لي نفسي، بس لا تعرف مكان، مستحيل، ختلت اني، ما تعرف مكاني، مستحيل مستحيل. يما، خرب بالحظ. اخ، شلون يعني؟ هاي شنو هاي يعني؟ والكعبة غش. يلا، اليوم الخامس، ما اتوقع راح نفوز، اسف شباب، راح ناكلها. يلا ححاول يعني، بس يعني نسبة الفوز مالتنا 5%، ما نقدر نفوز ويوم واحد. يلا، امري لله، خل احاول، ما نستسلم. سلاح هنا ماكو طلق، خلاص. الله اكبر. شايف الشعور يعني من انت ما عندك اي امل؟ هو هسه هذا شعوري، كل امل ماكو، كل امل ماكو. هذا العصفور بالله ايش عنده كان؟ شنو؟ Okay، اركض، ساعة طلع صوت، امشي. شنو هذا؟ وين نستخدمه؟ وين؟ اصبر، هسه خلينا نختل، نطلع منه. اتوقع اكو باب نستخدم بيه، اتذكر من اي هيات. تعال افتح، خلينا نشوف شكو هنا. Okay، هذا ال spray. Okay، بركت نقدر نستخدمه عليها، نعميها. Okay، اصبر، خليها اختل، خليها تجي. اختل. نشوف، اعميها واركض، احاول القى المفتاح السيارة، لان بس بقى المفتاح السيارة ونقدر ننهزم. وينها؟ هي نزلت نزلت نزلت. اصبر، هي جيتي بالغرفة. تعال، اجي من وراك، اجي من بالحظ. لا، ليش رأسا يجي اندارت؟ اوه، خسرنا شباب، اسف، خرب بالحظ. ايش راح تسوي لي هسه؟ ايه، شلون موته هسه؟ ايش راح تسوي لي؟ وينك؟ دخل باع يباع الشهرة. لا تقولوا لي مو راس بوتيتا. ايه، حتشمرني منها يعني؟ باع بوتيتا، باع بوتيتا. اذا تضربيني علابية احلف بك يا بنت الخرن انا باج. اخ، خسرنا. يلا، خوش لعبنا. يلا شباب، يعني اسف اني ما قدرت افوز، بس يعني شو اسوي، هي صار لي هواية ما لعبنا وكنا كلش قريبين، يعني بس يراد لنا هذا المفتاح بس. ان شاء الله تريدوا انزل الجزء الثاني نحاول نفوز، اريد 5 لايكات بس وارجع انزل الجزء الثاني. بس هذا الدبدوب دولي منه اي. فيلا، مع السلامة شباب، لا تنسوا like واشتراك، وان شاء الله بكل فيديو انزله يضحككم ويخليكم مو حزينين. هذا الدبدوب خراب بيسك، وخر. يلا. مع السلامة. علمي.